اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. ده منشار القرص الجديد بتاعي. انا مش هتكلم عن اي حاجة عنه غير بس ميزة ان فيه مجرى، يعني مكان في القعدة بتاعته عشان تشتري له تراك سو. انا بقى مش هشتريه ولكن هعمله. اول حاجة عشان نعمل التراك هنحتاج نعمل المجرى اللي هيمشي هنا. نقيس بالكاليبر عرضها 16 ملي ونقيس العمق 7 ملي ونص. دي حتة سويدي نضيفة هناخدها على المنشار ونظبطها. نخلي السلاح على مسافة 16 ملي ونقص أول قصة. بعدين نظبط السلاح على مسافة 7 ملي ونص وناخد تاني قصة. نشوف بقى النتيجة ايه؟ كويس جدا. في اماكن مش متظبطة نعلم عليها كلها. لما تطلع السدابة محتاجة تظبيط احسن ما تطلع ارفع ونقص واحدة غيرها. فهنبدأ بقى نصنفر كل الاماكن اللي علمنا عليها. نجرب تاني اللعب مظبوطة بالسنتوفة وده المطلوب. بعد كده بقى هنحتاج لشريحة من خشب الكونتر 8 ملي. تقدر تستعمل اي سمك خشب، لكن نراعي ان كل ما الخشبة تكون اسمك هتاكل من مقاس السلاح بتاع المنشار. لما استعمل خشبة 8 ملي افضل من اني استعمل خشبة 2 سنتي، بالاضافة لان التراك سو هيبقى وزنه اخف. هنعوز بقى نلزق التراك في القعدة بشرط انه يكون مستقيم على الشعرة، ما ينفعش يكون فيه اي اعوجاج. فلازم نستعين بصديق، مسطرة طويلة او شريط ألموتال الموجود عندك. هنسيب 4 سنتي من ورا وهنركب التراك. انا هستعمل تي تراك عريض عندي وهظبط عليه الليلة. شوية مسامير بدون راس هشبطها في الخشبة السويدي بدقتين. بعدين هغري مكان تركيب التراك في القعدة، ونستعمل بقى التي تراك في اننا نظبط السويدي مظبوط ونكمل دق المسامير. هسيبه بقى ينشف شوية حلوين. بعد ما نشف التراكسو هنشيل المسامير. فكرة التراكسو الخاص دي فعلا بتحتاج اصدارات معينة من مناشير القرص، زي المنشار بتاعي ده ماركة بوش جي كي اس 18 فولت 68 جي سي. وفي كمان منشار لميتابو والميكيتا باصدارات محددة، هبقى اسيب لكم اسمائها في صندوق الوصف. بلوكة خشب مع صنفرة ناعمة وننضف وننعم التراك بتاعنا. نجرب كده بقى نحط المنشار. التراك ناعم اخر زحليقة وهو ده المطلوب. نحط بقى سدابة خشب قديمة تحت التراكسو عشان نقص الزيادات منه. نحط المنشار وننزل بالسلاح عشان يشيل لي الزيادة من جنب التراكسو. كده التراكسو هيبقى بالظبط على مقاس المنشار بتاعي. سبيد سكوير بقى هنظبط اطراف التراكسو وكده خلصنا، ونقدر نسيبه زي ما هو او ندهنه شمع او ورنيش، لكن انا عايز اديله لون فضي. بعد بقى ما فضي نشف هشد تيب واعمل خط كده في النص وارشه بلون كحلي مثلا. فشخان على الفاضي، كلام الفاضي ده وقلة الادب والاسلوب الساذج. ما قدرتش اقاوم الافيه. المهم بعد ما نشفت الليله نشيل بقى التيب، نقلب التراك على قطعتين خشب، نستعمل الكولا الالماني او الاوهو او حتى اللزق الدبل فيس. المهم نغطي ظهر التراك سو بالغيره كويس، وبعدين بقى شرايط من الصنفره رقم 120 مثلا، ونغطي كل ظهر التراك سو ونقص الزيادات بالكتر. بالشكل ده كده الصنفره هتخلي اقل ضغط على التراك يشبط في الخشبه اللي تحته. الصنفره غلسه في الحاجات دي. خلونا بقى نجرب التراك. لو عايز اقص طرف الخشبة دي بحط التراك على الخط المرسوم. لو عايز اقص بعده بخلي الخط تحت طرف التراك بالظبط، واحط المنشار مكانه، انزل بالسلاح وابتدي القص. التراك ثابت شاحط شاكب راكب في مكانه ما بيتحركش. اخيرا عملت التراكسو وده فوائده كتير جدا جدا فوق الجدا. منها اني هقدر اقص الالواح الكبيره وهي في مكانها بسهوله. هقدر اقص قصات مايله بدقه متناهيه. هنبقى نشوف استعمالات التراكسو كتير بعد كده لاني كنت محتاجه. اخر بقى نقطه وهي السؤال اللي زمانه اتكتب في التعليقات، ان اللي ما عندوش منشار زي ده يعمل ايه. انا عندي منشار عادي بقاعده عاديه جدا.
احنا كنا قدمنا قبل كده فيديو زمان لطريقة عمل تراك سو او التراك جايد للمناشير العادية، هسيب لكم الرابط بتاعها في وصف الفيديو. يلا مش هوصيكم بقى على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.